kurşun öyle abi. Kurşun öyle sınıf ediyor. هو ليه كل شوية بيضربوا ايه؟ عارف عندك في مشكلة الورقة قاعدة هناك مش مختمة على البتاع كويس يعني عاملة بومبين عشان كده عايزة ورقة تخانة عالية شوية زي الورق اللي هو جاي معاه ده. الورقة دي بتتبعه كده كده بس هو المريض نفسه الورقة تكون جاية يشتغل برينتر أصل حقيقة والله عايز ورقة تخانة أعلى شوية من غير ما أصلي دي تيجي بتغير لي كده ولا حاجة ارفع فوق شوية هنا قلب الفوق خش وضرب لنا قلت له خلص انا وقفت انا قصدي خلاص الوضعية ايه
هي كانت شغاله عليه بس. انا نازل الكبس بتاعي واخد لك ايه؟ واخد لك القيمه بتاعت الصاج. ولو كانت من تحت 2 3 مللي طب لما عاوز بقى اظبطها اكل في الصاجه دي اللمبه تبقى عامله ازاي؟ انا عايز اشوف وضعها. تقلل النار سنه عن كده. تقللها انا نفس الصاجه دي كده. والكبس بيبقى ضعيف. يعني الخفيف ما تحميش النار عليه. الخفيف ما بيتحميش النار. انت لما تحمل النار عقبال ما بتحط فيها سخنت ولا مستوى انضف من كده. اطلع بالراس ولا فك الفرامل؟ عايز تمسك ايه؟ عايز تعمل كده يعني. طيب يمين يعني؟ شويه انت ممكن تشغلها لي عادي. طب كده ايه؟ ايوه كده. العكس اطلع شويه تاني اهو. طبعا زود الكبس ضغط العالي.